السلام عليكم حبيبتي، كيف الحال؟ نتمنى يلقاكم الفيديو ديالي وانتم في صحة جيدة. عدت اليكم، غنبقى نغبر ونرجع نغبر ونرجع حتى يدير ربي اللي فيها الخير. المهم نبداو اول حاجة الفيديو ديالنا بواحد الكويس ديال القهيوه. اللي مبلي بحالي بالقهوة يمشي يصايب واحد القهوة تكون مزيونه ولا كويس ديال اتاي، ماشي مشكل. واجيو تفرجوا معايا في الفيديو ديال اليوم واجيو تشوفوا شنو جبت لكم. اول حاجة نشارك معكم هاد ال décolorante ديال ميركادونا. هذا ال décolorante ديالها حيت فيها هاد ال activadora وال décolorante. غندير نفس المقدار ديال هذيك وغادي نخلط بهاد les spatula اللي عاطيني هنايا هكذا. وهذه بالنسبة يعني للبنات اللي ما كيبغيوش يحيدوا الشعر ديال الحجبان اولا اللي في الوجه، هذه يعني مزيانه بحال ال décapage تاع المغرب. ديري بحال هكا وغادي ديري وتخليه تقريبا هنا دايرين بلي غتخليه 5 حتى ل 10 دقائق على حسب يعني واش عندك الشعر بزاف، واش عندك شوية، واش عندك يعني الشعر شوية، الشعر غليظة ولا الزغبه، يعني واش عندك الزغبه غليظة ولا الزغبه رقيقه، يعني من 5 حتى ل 10 دقائق على حسب كل caso. وهذا البنات alcohol de limpieza فيه 96%، es un desinfectante، وفي نفس الوقت يعني كتمسحي به الزاج، كتمسحي به superficies، كاع superficies الكوزينة، ملمع ومنظف ومطهر. تقدري تمسحي به pantalla ديال الزاج، pantalla يعني ديال التلفازه، ال móvil اللي هو التليفون، الطبلة، تمسحي به البيبان، اي حاجة بغيتي تمسحيها تقدري تمسحيها به لانه منظف ومطهر في نفس الوقت. تقدري تلقايه في ميركادونا، ليدل، كاريفور، كنظن كاين في بزاف ديال les supermarchés. كيعجبني الصراحة مؤخرا كنستعملو بزاف، اي حاجة بغيت حتى الماريوات من كتحيدي مثلا الحوايج وغتعاودي تستفيهم تقدري تمسحي به وتعقمي الماريو. Yo no quiero. ¿Por qué no quieres? Sí. Olé, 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 olé. Olé, olé. Mañana. Olé, olé, olé. A la puente. Olé. Huele bien, ¿eh? Elías, yo luego voy a quitar. المهم هنا ما تصوروش الفرحة ديال الياس منين وصلوا ال regalo ديال خالته. صيفطاتهم ليا اختي من المغرب شحال هذه، وهي كانت كتقول لي غنرسل ليهم، هما كانوا باغيين تيشورتات ديال المغرب ديال الكره، وصراحة فرحوا بزاف ما تصوروش، لدرجة ان امير ما بغاش يحيدهم في الليل ونعس بيهم حتى الصباح، وانا ما بقديتش نحيدهم له، قلت نخليه ماشي مشكل. الياس. وهنا البنات كنت صورت لكم واحد المقتطفات من فيديوهات كنت بغيت نحطهم وما قديتش نحطهم. فاش كان غادي الياس الجزائر مع باباه، كانوا مشاو واحد الاسبوع تقريبا او 10 ايام، كنت كنصور على امل انني نحطهم وما قديتش نحطهم نظرا لظروفي الصحية. المهم هنا لصقت لكم فيديو فاش كان غادي وفيديو فاش كان جاي، فاش جا زعما وشنو جاب واحد الحليوات. شفتي واحد الحليوات شحال زوينة. هنايا هاد البلاصة اللي كتشوفوها قال لي راجلي باللي في الديوانه حلوة من تما، هو normalement كيتحل من الفوق، حلوة من تما كاينه وخداو ليه حليوه ولا زوج، شفتوها راه بلاصة خاوية، خداوها وذاقوها. يعني المهم انا ما قديتش نقول حتى شي حاجة لحقاش ربما قلت ربما تشهاوها وما قدروش يقاوموا، وفي نفس الوقت يعني ما عندهمش الحق ياخذوا واحد الحاجة ماشي ديالهم، واخا يكونوا تشهاوها ولا اللي كان ما عندهمش الحق باش يحلوا واحد الحاجة ماشي ديالهم. ولكن صراحة ما يعني ما مقلقين ما غضبانين ما والو، بصحتهم ماشي مشكل، الله يسامح. ولكن زوينة الصراحة، واخا كبيرة شوية، خلي في كرتونة. والمقروط ها فين هو المقروط؟ هذا المقروط الجزائري. احسن تمر في الجزائر. نشوف هذا شو، هذا هو التمر ياك؟ هذا اللي عجينه تمر ولا شريحة؟ شريحة، حيت راه باينة فيها شريحة. زوين هذا عجينه ديال الشريحة. عجباتهم عجباتهم، ما قدروش يقاوموا. غالي شغل l'embassé تاعها كي داير. والله لازم سال البلاطو، شوف ال plateau ديال الخشب، بلاطو ديال الخشب والله كيتباع فيها d'origine. هذه كي تعمل. هذا داك المرمز. مرمز درج تاع. واو شحال زوين الصراحه، زوين هذا المرمز، كيديروا به الحريره الجزائريه. شي نهار نديرها ونحطها. 1 2 3. هذوك غادي يجيو دابا عمران ومصباح. هو امير من البارح هو تيقول الياس واش جبتي لي واش جبتي لي. ديك المرة المغرب ودابا الجزائر، دابا عاد كتاملات، دابا عندنا مشاكل. علاش اخويا المشاكل ما بيننا وبين المشاكل غير الخير والاحسان. نشوف غيجيو دابا الدراري، خليهم بحال هكا باش منين يجيو يشوفوهم. جبتي صلايه وحده اخرى مزيان، جبتي صلايه وحده اخرى سامية. ايوا شكرا سامية. الزعتر حقه ماما كلي مصايباتو. واو فيه ريحه زوينة. مجهد مجهد. شنو هادي؟ اغوغاز ديالاش؟ افري. واو حمود بوعلام، حمود بوعلام سيليكتو سيليكتو. الماء ديال العين، هذا الماء ديال العين كيطيح العين اللي حداكم ياك، كيجيو من العالم كامل يعمرهم. هادي مزيان ليا انا. وشوف جايب لي اللفت باش ندير ليه كسكسو، من تما تيفكر في كرشو. اللفت غزال الصراحة والله، باينة من هنايا بلا ما نحل الميكا حيتاش بيه بترابو. خصني نغسلو والبسباس. شوف البسباس تبارك الله، عرفتي هنايا البسباس كيتباع بالوحدة، ما عقلتش شحال كيدير، شفتو داك المرة وكاع ما كاين بزاف الصراحة. شوف قدها قداش في البسباسه. Árabe, Argelia. Argelino. ¿Quieres probarlo? Ahora vete a probarlo. Yo ya me lo probé. Espera, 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 espera. ¿Qué? ¿Estás contento? Yo. Sí, ese es tuyo, de 4. Y este es el mío. Sí. والزليج ناري ويشوفوك المغاربة يا الياس. الزليج حيد حيد جاكيطه. Sí, te lo voy a poner ahora. بلايلي وحكيمي يلا. انتوا عندكم حكيمي وعندكم بلايلي. Bueno no ديال الجزائر عندكم كلشي بلايلي، ديال المغرب كلشي حكيمي. Jugador, eso es un jugador. بلايلي بلايلي. Ponte serio. شكون اللي احسن، الجزائر ولا المغرب؟ شكون اللي cuál es el mejor، Argelia و Marruecos؟ Ahora lo voy a comer despacio. Argelia! Y Marruecos؟ حيت يلاه جيتي، منين كنا يلاه جينا من المغرب كنتي كتقول Marruecos Marruecos، دابا منين جيتي من الجزائر كتقول Argelia ياك؟ نسيتي صافي، نسيتي المغرب، نسيتي. دابا شكون اللي احسن، المغرب ولا الجزائر؟ غادي نقطع عليكم الماكلة، نقطع عليكم الضو والماء والماكله وكلشي. No os voy a cocinar más. Es Marruecos. Escucha, si no dices Marruecos es bueno, es el mejor, no voy a cocinar para vosotros. ¿Oíste? Importa la comida, yo voy a... ¿Cuál es? Marruecos, viva. باباك خايف لا يبقى بلا ماكله. دابا البنات اجيو معايا نديرو حريره جزائرية، بما اننا هضرنا على المرمز وعلى الحريره الجزائرية غادي نديرها معاكم. درناها للعشاء وقلت غادي نشاركها معاكم. انا عندي هنايا خيزو، البطاطا، القرعة الحمراء، البصله العادية، البصله الخضاريه، مطيشه والقزبر والمعدنوس. درتهم ودرت معاهم العطريه عادية، بزار، سكينجبير، مليحة، وشي شوية ديال الزعتر، وشي شوية ديال الخرقوم. درت اللفت نسيتو، درتو حتى الاخر، ودرت وشي شوية ديال الحيمات، ومرقت، درت الماء وسديت عليها حتى طابت. منين غادي طيب غادي نحيد هذوك اللحيمات باش نقدر نطحنهم، نطحن يعني نطحن ديك الخضرة حتى تولي sopa líquida سائله. المهم البنات، هنايا من بعد ما طحنت هذيك الخضيره ديالنا كاملة، طحنتها ما بقى فيها حتى شي حاجه. درت هنايا شوية ديال la sauce tomate، غير واحد شوية باش تولي تعطيني هذاك اللون الاحمر. هنا غادي نزيد كاس ديال العنبه اولا كاس ديال اتاي ديال المرمز. المرمز هو الشعير، هما كيحيدوا داك الشعير قبل ما يولي صفر، كيحيدوه كيصايبوه هكذا على شكل شعير، كيصايبوا به الحريره، كيديروا به الطمينه الجزائرية. المهم اللي ما بطبيعة الحال الا ما لقيتوش هاد المرمز تقدروا تعوضوه بالدشيشه، ولا تقدروا تعوضوه حتى بالبلبوله، اولا تعوضوه بالبرغل. صافي غادي تخليه واحد 20 دقيقة تقريبا بحال هكاك حتى يطيب مزيان. منين تشوفوه طاب صافي غطفيو عليه. زدت عليه شي شوية ديال ال perejil اولا المعدنوس، وهي هذه الحريره ديالنا بالصحة والراحة. كنتمنى تعجبكم. مهم في الاخر هما كيزيدوا ضروري واحد شوية ديال الزعتر من الفوق، خصوصا الا كان الزعتر كيصايبوه حتى هما تيكون منزلي، كيصايبوه كيحصدوه كيصايبوه في الدار. كيجي غزال، عرفتي واحد الريحة فيه مجهد، كما كتشوفوا اللون ديالو بحال الحنة ولكن عرفتي واحد الريحة مجهد بزاف كدير، خصوصا ملي كديريه مع الحريره كتجي زوينة، ومع هذا البرد هذا كتسخن يا سلام. المهم هذه عشيوتنا ديال اليوم، خصوصا في هذا البرد هذا كتجي زوينة، كتسخن لينا العظيمات ديالنا في هذا البرد، خصوصا مع داك الزعتر والشعير. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، الى اللقاء.